صباح الخير. صباح الخير. صباح النور. صباح النور. مرحبا بك معنا. كلشي مالا بخير. بارك الله فيك. والوبيراسيون كومونسي الاحصاء بدا اليوم 2014. Effectivement. Ça c'est parti. Ouais, c'est لي ريسونسور خرجوا يقول لي زابيل لي ريسونسور. parti. لي ريسونسور الناس ديال الاحصاء دوك خرجوا مشاو ماش بداو الصباح ماش بداو 8h. 8h du matin. Donc ça a commencé à 8h du matin. Bon, il y a des nouveautés. كاين بزاف حوايج كاين جديد هذا العام في الاحصاء ديال 2014. الاحصاء ما دارش في المغرب من 2004 ياك. علاش الاحصاء كيدار كل 10 سنين علاش؟ D'abord parce que c'est trop cher. C'est que ça coûte On ne cher. peut pas se permettre de faire un recensement chaque 2 ans ou chaque 5 ans. Surtout pour nous. Mais il y a une recommandation des Nations Unies qui dit que tous les pays doivent organiser un recensement au moins une fois tous les 10 ans. Voilà. Mais moi, je crois que c'est la... Et bien sûr, il y a tous les problèmes d'organisation. Parce que, comme vous savez, on recense toute la population du Maroc. En fait, donc, on va partout. كلشي كاع المدن القرى كلشي. Je vais vous raconter une petite anecdote dans ce sens. C'est qu'il y a une douar, quand une falaise, il y a un espace qui est un tronc d'arbre. Mais personne ne peut passer tout seul. Il faut qu'il soit sur un âne ou un mulet pour pouvoir. Donc il y a un agent recenseur qui ne pouvait pas, parce qu'il y a une falaise. Voilà, juste là où il y a une falaise, donc c'est quelqu'un d'autre. Les gens justement au Douzo. Donc pour vous dire qu'on va partout. Et surtout alors الاحصاء لاش كيصلح بو ديجا غادي يصلح باش نعرفوا واحد دابا من 2004 الاحصاء كانت 30 مليون مغربيه 30 مليون presque 29 دونك كنا 30 مليون ومن ديك الساعه دابا الواحد كيبغي يهضر على المغاربه كيقول وحنا دابا قدام 30 مليون مغربي قدام والسنين غادي كيزيدوا كيقول وقدام 30 مليون مغربي وقدام شحال دابا داز 35 مليون مغربي دابا كيوصل لي كيقول 40 مليون. اول حاجه بغا نعرفوا شحال ونقدروا نعرفوا بالتدقيق والتحقيق شحال الناس اللي كاينين شحال مغاربيات ولكن الاحصاء كيدار باش نعرفوا الناس كيفاش ساكنين المشاكل اللي كاينين باش نقدروا نحلوا المشاكل من بعد ونقدروا نعرفوا حيت باش تهضر على المواطنين الناس خاص تعرف فين عايشين كيفاش عايشين شنو عندهم شنو ما كاينش خصوصا قبل هذه القضيه. واش دابا كاين دابا في 2004 واش كاين الناس ما كيقبلوش يديروا احصاء ما كيتقبلوش الناس اللي مشاو عندهم الناس الاحصاء وما بغاوش في الحقيقه سي مارجينال ياك قليل Enfin, surtout في les quartiers de luxe où il y a un peu de réticence. Mais pour le reste, كيوكلوا الناس وكيدخلوهم يديروهم يتهلاو فيهم. كاينه. الوغ الناس اللي يديروا احصاء كاين الرجال وكاين العيالات اللي تعزلوا ياك هما اللي غيديروا احصاء. كيفاش تعزلوا هاد الناس اللي غادي يمشيو يديروا احصاء كيفاش تعزلوا بعدا خص يكون عندهم واحد المستوى دراسي معين. احسن الا كانوا عندهم كذلك تجربه في الاحصاء شاركوا في احصاء ديال 2004 بالاضافه لان بطبيعه الحال الناس اللي غادي يدخلوا الديور ديال الناس الى اخره فبطبيعه الحال خص الناس تكون عندهم اخلاقهم مزيانه ويكونوا يعني يحترموا التقاليد والعادات ديال الناس والعادات ديال المنطقه اللي مشاو يحسوا فيها. دوك اللي غيديروا احصاء ناس البنات والعيالات غيديروا احصاء ناس يتكلفوا احصاء عندهم الحق يدخلوا للدار وعلى حسب الواحد زعما تدخل على حسب واحد زعما بان لك يدخل باش يدخل ما غاديش يدخل ولكن المغربيات الناس مضيافه دونك فورسيمون كلشي غادي يدخلوا ما كاين حتى مشكل. الاحصاء بوكين هي اون لي كيسيونير عندنا لي كيسيونير دونك بون on a eu la chance de نزهر عطاونا خدينا لي كيسيونير il y a plusieurs questionnaires حيت كاين plusieurs catégories de personnes اللي غادي concernées par le recensement. donc كاين ناس بزاف شكون هما كاين لي ميناج اوردينار الناس اللي عايشين في ديورهم الى اخره كاين الناس اللي بور دي ريزون يعني دو سانتي ولا باسكو pour des raisons de travail ou là, des gens qui sont en prison ou là, donc c'est des gens où là, les casernes etc. Voilà, c'est des gens qui vivent en communauté. On les appelle le jargon statistique c'est la population comptée à part. Voilà. Alors qu'il y a un autre type de population on a les gens qui n'ont pas de les sans-abri les SDF comme on dit ailleurs. Donc هادو حتى هما هذا عام جديد هذا عام لا دائما دونك بالليل الناس كيدوروا باش فوالا كيمشي واحد اون كونساكر واحد لا نوي باسكو جوستومون بوغ هادي خصنا نشوفوهم فاش يكونوا في الاخر انستالي بور دورمير ولا هادي دونك كنجيو عندهم وكنحاولوا ان بيان سور لي زوتوريتي كيعاونونا بور ايدونتيفي لي زوندروا و يسون واخا يكون خير الناس اللي جاتكم نازل الاحصاء تهلاو فيهم استقبلوهم مزيان حيت ما كاينش
ما كاينش شي قوالب ولا شي حاجه خصنا نعرفوا راسنا فين وصلنا صافي هادشي اللي كاين شحال جوستومون حنا هذا هو اللي مهم جدا باش يعرفوا الناس، هو ان كاين واحد القانون اللي كيأثر الاحصاء. اولا المعلومات اللي كيعطيونا ما يشوفها حتى حد، حتى حنا ما غنشوفوهاش، حنا كنشوفوا من بعد فاش كيوليو داك الشيء ارقام، يوليو دي شيفر، يولي انونيم اكس يغرب فلان، كندخلوهم في سكانير ils sont scannés وهادي se transforment en chiffres. بوان. دونك حتى حنا ما كنشوفهمش وما كنعطيهم حتى شي حد. وسيبوزون كاع شي واحد هز شي معلومه على شي واحد وهادي وبغى يدعيه ولا بغى شي حاجه، il n'a pas le droit. مالوش حق. الدعوه باطله من الاساس ديالها. ما يمكنش زعما تيوتيليزي لي دوني دو ريسونسمون بور اون بورسويت جوديسيير ولا بور لي زامبو ولا هذا، هادشي باطل. ما يمكنش. دوك اللي يجيو لكم ناس احصاء تلاو فيهم يستقبلوهم مزيان، راه غير على قبل الخير للبلاد، على قبل مزيان للبلاد باش تعرفوا. اللي مهم جدا في الاحصاء وهو حنا اون في دي زونكيت او نيفو ناسيونال واللي كيعطيونا معلومات على لومبلوا وعلى لابيتا وعلى لي كونديسيون دو في اكسيتيرا ديال المغاربه. ولكن هاد لي زونكيت ما كيعطيوناش لا ميم انفورماسيون au niveau géographique le plus fin, au niveau d'une commune, au niveau d'un douar, au niveau d'un quartier. Et là, le recensement, puisqu'il est exhaustif, donc on peut avoir des informations à tous les échelons. Et c'est ça le plus important. Et c'est ce que donne le recensement et que toutes les autres enquêtes ne peuvent pas donner. شحال من واحد اللي غادي يدير الاحصاء؟ ابري واحد 49,000. 49,000 راجل ومراه اللي غيمشيو يديروا الاحصاء. وكاين دي ريزيرفيست بيان سور au cas où هادي. وكاين دي كونترولور. وكاين دي كونترولور ils sont 18,000 qui les contrôlent. وكاين 1200 superviseurs. وكاين des responsables provinciaux et des responsables régionaux. Et il y a l'équipe centrale qui coordonne un peu tout. Donc عمليه كبيره. دوك تعاونوا كاملين. نظام كنسمح لنا نظام المكايسه. نظام المكايسه تكيسوا بعضياتنا باش دوز العمليه بخير وعلى خير، يكون خير ان شاء الله. سي بزاف، 49,000 فوق من Vous avez parlé du questionnaire. C'est 25 tonnes de documents. 25 tonnes ديال هادشي ديال الوراق هادو. Il n'y a pas que ça. Il y a des manuels d'instruction, il y a d'autres des carnets tournés, d'autres. والله يعاون الناس اللي يمشيو يديروا احصاء. هما ايزون فورماسيون تاع 10 ايام ديال الفورماسيون. 10 jours de formation qui sont prêts, ils sont sur le terrain, تلاو فيهم الى جون.